السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا في أحسن حال. النهاردة في الفيديو ده هنعمل مع بعض وصفة تحفة بمكونات سهلة جدا، مفيهاش أي حاجة خزعبلية خالص، وسهلة وبسيطة وبالمنظر اللي حضراتكم شايفينه ده. وهنعمل معاهم شوية بطاطس كده مقرمشة بمكون واحد هتضيفيه على الزيت وهو على النار، هيوديلك البطاطس في حتة تانية خالص، وما اعتقدش انك شفتيها في حتة قبل كده. بصوا منظر البطاطس، تحفة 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 تحفة، مقرمشة وطرية جدا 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 من جوه ومستوية. وتقدري تعمليها لو انت عندك اصلا فراخ في البيت محدش كلها عشان مسلوقة، تقدري تعمليها بالوصفة اللي هنقولها دي. بصي بقى، يعني زي كنتاكي وزي بازوكا وزي حاجات كتير، وتقدري تعمليها في البيت وتعملي كمية انضف كمان. طبعا دلوقتي عارفين ان في مطاعم مقاطعة. خلونا نبدأ الفيديو مع بعض ونصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. دلوقتي انا حطيت الفراخ في المحلول بتاع التنظيف بتاعها، ليمونة وشوية ملح وشوية خل، بسيبها حوالي ربع ساعة 10 دقايق. وبعد كده بغسلها كويس جدا تحت الحنفية، وبجيب حلة على النار فيها شوية مية، وبحط فيها بصلاية وطماطماية، وبغطي عليها لحد ما تغلي. دلوقتي هجيب البطاطس بتاعتي قطعتها صوابع وغسلتها، وحطيتها في شوية مية وعليهم شوية ملح وشوية خل، وهقلبها واسيبها حوالي 10 دقايق برضو كده. هنحط بقى الزيت على النار. دي التكة بقى المهمة، التكة بصي اللي هتوديلك البطاطس في حتة تانية، بتنفخها نفخة كده يعني بتخليها مقرمشة جدا وطرية. حطيت فيها نص معلقة صغيرة من السمنة، وبعد كده لما الزيت سخن خالص نزلت فيه بالبطاطس. بكون غسلت البطاطس كويس جدا حتى من المحلول اللي انا سبتها فيه، اللي هو فيه ملح وفيه خل، بغسلها برضو الاول، وبعد كده بنزل بيها في الزيت. بعلي على البطاطس قوي اول ما احطها، وبعد كده بهدي عليها. شايفين انا كده هديت، فالفوران بتاع الزيت هيدي شويه، بهدي عليها على نار هاديه جدا وبسيبها. التكات دي بتفرق في سوى البطاطس جدا. دلوقتي بقى عليت قبل ما خلاص هتستوي، رحت معليه النار تاني في الاواخر كده، ورحت سبتها شويه تتقرمش ورحت مطلعاها. عايزاها تتقرمش اكتر من كده براحتك، بس احنا بنحب درجه السوا بتاعتها كده. في سرفيس عندي حاطه عليه مناديل بطلع البطاطس بتاعتي. ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعلوا زرار الجرس. دلوقتي هنرجع تاني للفراخ بتاعتنا. المية اللي احنا حاطينها غليت، اللي فيها طماطمايه وبصلايه. دلوقتي هنكون غسلنا الفراخ بتاعتنا من المحلول اللي هي فيه، وهننزل بيها في المية دي. هي الفرخة متقطعة عندي ل4، انا نسيت اقطعها قبل ما احطها في المية على النار، فعادي لما تستوي هقطعها عادي. هنحط نص معلقة صغيرة فلفل اسود، ما تزوديش عشان ما يخليش الشوربة حامية. وهنحط برضو في الشوربة تكة تانية بتخليلك الشوربة بقى فظيعة جدا جدا جدا، نص معلقة صغيرة سمنة، بتنزليها برضو في المية اللي بتتعمل معانا شوربة، وبس بنغطي عليها. ولما الفراخ عندي بتوصل لمرحلة ان هي تغلي، بحط عليها معلقة صغيرة من الملح. تمام، انا بحطش الملح في الاول لانه بيبطئ السوا. شايفين منظر الشوربة وهي بتغلي بقى كده؟ مش هقفل اكتم الحلة، هخليها مواربة عشان ما تبوظليش البوتاجاز بتاعي. دلوقتي انا طلعت الفراخ في مصفى، وحاطه تحت المصفى دي طبق عشان تنزل زيادة الشوربة فيه، عشان اما اجي احطها في محلول القرمشة ما تبقاش فيها الشوربة، فالمحلول ما يمسكش فيها كويس. انا هخليها في المصفى كده عقبال ما تنشف خالص. دلوقتي انا قطعت الفراخ عندي وشلت جزء كان زيادة علينا، قطعتها كده كل حتة قطعتها بالنص بسكينة تكون حامية عشان ما تتفرولش معاكي الفرخ. على فكرة انا الفرخة مديها سواها عادي جدا، اللي هو ممكن تاكليها كده اصلا. تمام، دلوقتي في طبق بقى هعمل محلول القرمشة. بيضة، بس بيضة كبيرة، هنزل عليها بمعلقتين من الدقيق، ونص معلقة صغيرة من النشا، عفوا نص معلقة كبيرة من النشا، ونص معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ومعلقة صغيرة من الملح.
عندي نص معلقة صغيرة ممسوحة من الكمون، ونص معلقة صغيرة من الكركم، ونص معلقة صغيرة، نص الا حتة صغيرة من الفلفل الاسود مطحون طبعا، ونص معلقة صغيرة من البهارات السبعة. عندك بهارات مشكلة، بهارات سبعة، بهارات لحمة، بهارات فراخ، اي حاجة حطيها. عايزة اقول لكم كمان حاجة، احنا بنفضل نقلب كده لحد ما ندمجهم مع بعض. لو اشتري من العطار وبنضيف عليهم ميه، اشتري من العطار بهارات بطاطس ورشها على البطاطس، مش طعم بطاطس، بهارات، هتنقلك البطاطس بتاعتك في حتة تانية. هي مكانتش متوفرة عندي وانا بصور. بنفضل نقلب الخليط كده لحد، بصوا ما بيبقى اللي هو ايه، وسط، ولا تقيل قوي ولا خفيف ميه، يعني وسط كده. هجيب بقى الفراخ بتاعتي واغرقها. احنا هنا مش بنعمل كفر، المفاجأة ان احنا مش بنعمل كفر للفراخ، وهتشوفوا الطعم بيبقى عامل ازاي. بغرقها كويس جدا كده، وانا بمسكها زي ما هي كده، وبقوم منزلاها في الزيت. تمام. انا بقى الجزء ده ما تصورش عندي. هعمل الكمية كلها كده معاكم. بجيب قطعة الفرخة وبغرقها كويس جدا في محلول القرمشة ده. بصوا هو منظره اصلا باين من قبل ما تتحط في الزيت ومن قبل ما تستوي، يعني هي باينه ان هي كنتاكي وبازوكا والحاجات دي كلها من قبل اصلا ما تتسوى. بتغرقي كل حته فيها بالمكون ده. الجزء بقى اللي راح مني ان انا وانا بسحبها كده بشيلها زي ما هي من الطبق كده، وبنزل بيه بنزل بيها في الطاسه. تمام. انا هحط الكميه كلها وارجع لكم. انا كده حطيت الكميه بتاعتي كلها في الزيت. الزيت بيكون عالي اول ما انزلهم، وبعد كده بهديه، مش بهديه للاخر، بهديه للوسط، بخليه على درجه وسط. تمام. بعد كده بقعد اقلب فيهم واجيبها على الناحيه دي شويه والناحيه دي شويه زي ما حضراتكم شايفين كده. بصوا فظيعه على فكره، ريحتها طلعت من وهي بتتقلي، وبقيت بالمنظر الفظيع ده والطعم التحفه، وبألف ألف هنا وشفا. ايه رأيكم؟ ما تنسونيش بقى في لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلوا زرار الجرس عشان كل ما انزل حاجة جديدة توصل لكم بإذن الله. وما تنسوش تصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. جربوا الوصفة وقولوا لي ايه رأيكم. بصوا المنظر. على فكرة لو جبتوا كنتاكي، يا كنتاكي دلوقتي طبعا مقاطعة، لو جبتوا اي فراخ مقرمشة من اي مطعم من الكبار، واللي هي بتبقى العادية مش السبايسي، وشو وقارنتوها بدي هتلاقوها هي. لو عندك اطفال طبعا مش هتعرفي تعملي السبايسي. الطعم انا كده دقت الطعم. عايزه اقول لكم بجد بجد بجد، لما تعمليها مش هتحتاجي تشتريها من بره تاني. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.